السلام عليكم خواتاتي، نتمنىكم ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير ومهنين وفرحانين فين ما كنتوا يا رب العالمين. كنشكر كل من انضم العائله الصغيره ديالنا. اليوم جيتكم بوصفه جديده، اللي هي وصفه العصير الاخضر، هي اللي غنشارككم، وغادي نتكلموا كذلك على الفوائد ديال هذا العصير هذا باش نكونوا فاهمين اش تنستعملوا وشنو اللي كنديروا. هذا العصير انا كنسميه به هو العصير الشافي للجهاز الهضمي، وخصوصا الناس اللي كيعانيو من جرثومه المعده، لان انا هذا المشكل هذا ديال جرثومه المعده عندي تقريبا شي 3 سنين هذه، وانا كنستعمل هذا العصير على الاقل كنديرو مره في الاسبوع، الا ما درتش نديرو مره في الاسبوع. ولكن الناس اللي عندهم جرثومه المعده كيعانيو منها بزاف، وكذلك القولون العصبي، كنتمنى على الاقل يديروا الواحد 2 مرات ولا 3 في الاسبوع، لان هذا العصير هذا كيخفف من بزاف ديال الحوايج، مثل الالتهابات، مثل دهون الكبد، مثل كيف قلت لكم القولون العصبي اللي كنعانيو منه، وكذلك جرثومه المعده. لان جرثومه المعده كيف كتعرفوا راه هي صبحت واحد الظاهره اللي هي موجوده تقريبا عند الناس كاملين. واحد الاحصاءات الاخيره كيقولوا باللي 90% في العالم عنده جرثومه المعده، وهذا من راجع الماكله اللي تناكلوا هكا، ديال المعلبات، ديال بزاف ديال الحوايج، ضروري كتجي هاد الجرثومه المعده. وباش نقصوا ونحدوا من هذا المشكل هذا ونتجنبوه، هذا العصير هذا كنتمنى جميع الاخوات يبقاو يستعملوه 2 مرات ولا 3 في الاسبوع. لان علاش قلت لكم هذا العصير هذا؟ حيت هو كيحتوي على بزاف ديال المعادن، بزاف ديال لي فيتامين، وكذلك تحتوي على الصوديوم. والصوديوم اللي كتعرفوه هو كيعالج المشاكل ديال الغده الكظريه، اللي هي كتعاوننا في تتعيد النشاط بزاف ديال المواد عندنا في الجسم، يعني كتعاود تعطينا النشاط اللي كنحتاجوه في اليوم كامل. هذا هو هذا الصوديوم هذا اللي هو تيليق بزاف الغده الكظريه. وكذلك هذا الانزيمات كيحتوي بزاف ديال الانزيمات. هذا العصير الاخضر انه عنده بزاف ديال الانزيمات اللي هما كيساعدوا على تضمدوا الالتهابات اللي تكون عندنا في القولون، او الالتهابات كاع اللي تكونوا عندنا في الجسم. الاحتواء على الانزيمات هو كيعيننا على الالتهابات اللي تكون عندنا في الجسم، كينقص لنا من هذوك الالتهابات. هذا من جهه. كذلك الاملاح الصوديوم اللي كنت قلت لكم انها كتساعد في القتل ديال الجراثيم والفيروسات اللي تيكونوا عندنا في الجهاز الهضمي، مثل جرثومه المعده اللي هي عنصر اللي صبح كيعاني منه تقريبا جميع الناس. اللي سولتي كتقول لك راه عندي جرثومه المعده، اشنو ندير ليها؟ الحاجه الوحيده باش خصك تتباعديها، هي مره كتجي غير كتباعديها وكتغلبي كما نقولوا دوك المنافع اكثر من الضرر ديالها، انها كنعاونوا بهذا العصير هذا. وكذلك راه ضروري الزياره ديال الطبيب، كيعطيك واحد الادويه اللي كتاخديها لمده 10 ايام انها كتمشي، ولكن باش تعاوني على اساس تمشي عليك ما تبقاش هكا تجيك، لانها في صراحه فاش كتجي كتكرفس الواحد، ما كيبقاش عنده الشهيه، ما كيبقاش يقدر ياكل، ما كدير لك الارتجاع، يعني خايبه بزاف. وكذلك كيساعد على صفاء البشره، مثل الناس اللي عندهم الحبوب في البشره كنصحهم بشرب هذا العصير هذا، لانه الصراحه مفيد الناس اللي كيكون عندهم الحبوب على البشره ديالهم. وكذلك حاجه اخرى كيديرها هذا العصير هذا اللي كنصح بها بزاف وهي مفيده للجسم، انه كيدير ديتوكس في الكبد، يعني تيدير ديتوكس للكبد، لانكم عارفين الكبد راها كتكون فيها السموم وفيها بزاف ديال الحوايج. علاش هادشي كامل؟ لان كناخذوا ادويه كثيره، وبخصوص الادويه ديال الالم، مثل بحال الباراسيتامول ولا ايبوبروفين، ولا ضروري اي بلد كيستعمل الدواء ديال المهدئات. وهاد الدواء ديال المهدئات راه اكيد كيبقى عندنا في الكبد ديالنا.
وباش حنا نتجنبوا هاد الاضرار ديال هاد الادويه اللي كناخذوها باش نخرجوها من الجسم ديالنا، اننا خصنا ناخذوا هاد العصير هذا اللي كتشوفوا. وانا غادي ان شاء الله نديرو معاكم، ونتمنى ان شاء الله تكونوا على الاقل عطيتكم واحد الفكره عليه باش تعرفوا حتى الا كنتو تاخذوه تعرفوا اشنو اللي كتاخذوا وعلاش خديتوا هاد العصير وعلاش بغيتو تاخذوه. هذا هو اللي كاين اخواتي. المهم ندوزو دابا باش نديرو في كاس ديال الطحانه الكهربائيه باش نطحنوه مع بعضنا. المهم هاد العصير هذا، المهم كل الحوايج اللي يعني الخضروات اللي الورقيات ديالها خضرين او الفواكه اللي خضرين، هادو كنصح بهم اي حاجه تكون عندك خضره ديري منها عصير اللي في اليومي ديالك في البيت. عندي هنا أنا الخوص، عندي هاد جرجير، عندي بزاف ديال المهم الاوراق الخضراء تاخذي منها. عندي سكينجبير كندير منه طريف، وعندي هنا التفاح الاخضر، اي تفاح يكون عندك، المهم تفاحات ديريها تكون خضراء. وعندي هنا الخيار او الفقوس في المغرب او لا، المهم شي حاجه من هاد الخضروات اللي تكون خضراء. وعندي هنايا الكرافس اللي هو راه غني على التعريف وغني على الطريقه على المواد اللي راها فيه. والمهم كنطحن هادشي كامل اما بالماء او لا كنطحنو بعصير الليمون اللي كان عندك. المهم هو تدخلي هاد العصير للجهاز الهضمي. دابا ندوزو اخواتي مع بعضنا باش نطحنوه. اكيد هاد الخضروات اللي خديت خضرين غسلتهم، درت فيهم قطره ديال الخل ابيض. غنكتفي فقط بهذا شويه ديال الكرافس، وغادي ناخذ طريف ديال سكينجبير كيف كتشوفوا. غادي نقيه وراكم عارفين اخواتي سكينجبير ما تكثروش منه. مثلا اللي عنده الحرقه ديال المعده وكيخاف منه ما يديروش، واللي ما عندهمش ياخذوه، لان راكم عارفين سكينجبير حتى هو مفيد بزاف للجهاز الهضمي. ودابا غادي ندير التفاح والفكوس مع بعضهم. الا كانت عندكم ديك الطحانه الاخرى اللي كنديروها انا عندي ما بغيتش نستعملها باش نكون شاركت كاع الناس الوصفه بالطريقه اللي هي موجوده في كل بيت. يعني اي طحانه تقدري ديريها باتي دورا يعني ممكن ديريها. وهكا نكون درت كاع الخضره اللي وجدتها في الطحان. بالنسبه اخواتي الحلاوه اللي يقدر يدير التمر، اللي ما تقدرش يشربوا بلا حلاوه ما ديروش السكر، لان السكريات راه ما كتخليهش يعطي الفوائد ديالو. لان حنا الفائده اللي بغينا منه وهو يساعد على الهضم، يساعد على انه يصفي البشره، يساعد على انه يدير ديتوكس للكبد، يساعدنا على الالتهابات ينقصها لنا في الجسم، وكذلك على الجرثومه ديال المعده يساعدنا باش ما تبقاش الظهر عندنا. الا استعملته اخواتي انا بعد شي 3 سنين هذه ولا 4 كنستعملو مشات عليا ما بقاش كتجيني. خديت لي هذا الدواء ولكن من بعد بقيت كندير هذا العصير الاخضر. تنديرو الا ما درتوش نديرو 2 مرات في الاسبوع، وخصوصا الايام ديال هكا السبت والحد اللي تيكون عندي عطله، ومره في الاسبوع في الايام العاديه. كنصحكم اخواتي به لانه مفيد بزاف. وقلت فلما لا نشارك اخواتي هذا العصير هذا اللي هو زعما الصراحه مفيد. او لا حليو بالعسل، انا كندير مره هذا العسل ديال اليازير، او لا كندير التمر كيف كتشوفوا. انا غادي ندير معكم هنايا التمر. انا التمر رقدته شويه في الماء باش ما يجينيش قاصح، كان عندي شويه قاصح. وكذلك كنضيف ليه العصير ديال الليمون. عندي هنا العصير موجود، الا كان عندي العصير الليمون كنديرو، الا ما كانش عندي كندير الماء عادي وكنزيد عليه ثليجات كنبردو، وهكا كنكون استفدت من هذا العصير هذا. ودابا اخواتي غادي نمشي تنطحنو ونرجع لكم من بعد. وهنا اخواتي بعد ما طحنت العصير ديالي كيف كتشوفوا كيجي بحال هذا الشكل هذا. يعني صراحه كيجي المذاق ديالو لا باس به. راكم عارفين الحاجه اللي كتكون
يعني المذاق ديالها ماشي لذيذ، راها مفيده للجسم اكيد، راه كيف كتعرفوا كاملين. وهذه هي الطريقه ديالو، كيجي بحال هذا الشكل هذا. دابا غنقول لكم اخواتي الطريقه امتى تشربوا هذا العصير. هذا العصير هذا كنشربوه في الوقت ديال الصباح، كي نفيق نطحن هذا العصير ونشربو على معده فارغه، ما نكونوش كلينا عاد غادي نجيو نشربو، راه ما كنستافدوش منه. يعني كيستافد الجسم، ولكن ديك الطريقه اللي بغينا نستافدوا منها اننا نديروا الديتوكس للكبده، واننا يمشي ديريكت لهذوك الالتهابات، ونستافدوا من دوك الانزيمات ودوك الفيتامينات وداك الصوديوم اللي فيه، يعني دوك المواد كامله اللي في هذا العصير الاخضر، راه ما كيستافدش منها الجهاز الهضمي. الا خديتيه مع الصباح اكيد اختي، اكيد خويا، راكم غادي تستافدوا من هذا العصير هذا. نتمنى نكون فدتكم ونكون خفيفه على قلوبكم. ما تنساونيش من لايك، وما تنساوش تتابعوا القناه ديالي وتخليوا لي التعاليق ديالكم المحفزه والجميله. وشكرا لكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.